يفجع الفنان المصري سامح حسين منذ قليل في المستشفى وسط حزن كبير من أسرته. أعلن الفنان المصري سامح حسين قبل قليل وفاة خالته عبر صفحته بموقع فيسبوك، وكتب الفنان المصري سامح حسين قائلا: خالتي في ذمة الله، نسألكم الدعاء والفاتحة، إنا لله وإنا إليه راجعون. وفي سياق آخر وجه الفنان المصري سامح حسين رسالة لزوجته بمناسبة عيد زواجهما العاشر، ونشر سامح حسين على حسابه الشخصي بموقع تبادل الصور والفيديوهات إنستغرام صورة تجمعه بزوجته، وعلق عليها قائلا: كل يوم بيعدي وانت معايا بحمد ربنا عليها بحبك. وانهالت على الفنان المصري سامح حسين وزوجته التهاني من العديد من الفنانين، منهم الفنانة سهير الصايغ ونرمين ماهر وغيرهم الكثير من الفنانين والجمهور.